مثلك انا كتلة من مشاعر قذرة ومكبوتة، بفور الدم مثل ما بفور الشامبانيا، بضيع المخ بعشعش ال weed جوا صوتي، بحفر اسمي على قبر غريمة بنقش لاتيني، مستحيل اشبع قبل ما شبع على سكينة، ما بتتعبى عيني ما بتغريني ألف عهرة لو 10 نسوان على يساري و10 على يميني، من ابرز هوايات اللعب بعداد عمري مو سهل كسري، محلول الخمسة وريدي عم يسري، احترامي تصدير تشتهي القصف المدفعي، اوعك زيادة تتمخدر تتكبر بلا ما تتدهور، قوة اداء مليار واكثر على مقياس رختر، نفحات ترهات اغانيكم ريحة عفن يا اولاد الساقطات، رح اقبلكم بلا كفن، جملة معبرة خطة مدبرة عبرة معتبرة خذوها مني بلا ما اجيكم انا ربيكم كل اغانيكم سببها فني، ترى تكبرك لما بفيدك فشلك بالفطرة ما بايدك، تارك علامة انا بكلامي على كل اغانيك بيا تقليدك، انا مبرد على مرتد صفة العظمة بطل تتحل الا ما الولد اللي بده يعدي حدوده معي بطمره بالوحل، جاهل بختلف شعور الانسانية انحذف، اذا شفتك يا للاسف جثتك رح تفرق بعد ما بتسلف، اختك بتتجه لامك واللي صورها عبيت الاكس ان راسه بالعلن اللي جابه على دنيته والسبب انه قنبلة كيماوية، بدي بدك الحشرة ما بدي بطلق انا ادفن فنكم واحد واحد لاني بهدر دمكم 10 10، كبر درب الحمار لما حط براسه فكرة انه يتمادى على الراب السوري، لكن ما كتر منه غبي نسب انه فولكانو حاضر بقوي سور منيع للهيب هوب هون ضرب مخه بالجدار، لما سمع ميد ويست صن سم وبيد كل الحشرات بالراب العربي، لما تحط براسه تغلط على طاغية دكتاتور بالفنون بوش ستايل بيوجعك محل ما طلعت برجعك بالعلن دايل اللي سحبت راسك من ابو صخرة برضعك، اما بالنسبة لجلمي الراب القدامي بتخفى نلعوا برا الراب السوري وخروها اعملوا حكومة منفى، واللي ما عجبه كلام انبعص اندعس انبعص عنده خيارين يحط طيزه برجلي لو يروح يضحك يبعثكم على الحريات علم ما يا شرفك نسبلي شو هالمرجلة سبسب من ورا الشاشة اختك مبولي من لساتكم مبين لحظة بلحظة متابعين، كل سطر بأغانية بس محافظين، كل منا غنى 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 غزني سبني دسني وعمل لي ابني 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 دسني وعمل لي هيصة زب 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 شرف شر شر وكا وكا كومبريسا، إذا الدولة طالعتكم مسلولين بباص أخضر أنا بقري بفلح جسسكم عملتوا تريكس أصفر، شو شعورك لما النعل اللي تحت الصباط العسكري بأهاليكو يصير الفاعل ودعس الفعل، أما المفعول به لحية الوهاب النجس عامل فيها أبو شهاب وهو زيادة عليه النمس، الجار والمجرور توصيف فكركم الخايس والمضاف لمشهد هزيمتكم ريحة فضايس، طلعت من معاقلكم العفة ترقبوا مقابلة زبة على الوصال والصفا، شاغل مخكم 24 ساعة مسبب استياء، خايف الدولة تطلبني زبة تلطخ بالدماء، من كتر ما برحم الثورة حطيتو دحشت صابني اسهال لغوي خريتو عليكم دعشت، قال ثورة قال حطن على تهديد وحيواني اخوات شرموطة مثلهم مثل اللقيط الاردني، انا اسد مهيمن ما بيضرني كم حمار، فروح جبلي امك نيكا على طاولة الحوار، هي لحتى تكرهوني عطيتكو زيادة السبب، فلما امك تشتهي جيبها عواد الذهب، طردوا الناس لبعضها منقوم معها بالواجب، وبنرسم وشم زبنا ع اختك فوق الحواجب، اما اما مش جو بدي خاطب حاقد جاهل نفسيا معقد، جيبوا لك الاولاد السنة لا اعمل تفقد، شو بتنفعك الصرخة بوجه حربة المجند، قدام اطفال ما بسخى ارفع حسام المهند، كل كارهين متابعيني وبحالة ترصد، انت اول معجبيني ونخزاتك تقصد، لتحصل زخم مدعي لربك صلي تهجد، لا تطلع عايش لو ترجع لتحت ترجع تسجد، لخارع عين بيحمك معبد، لسيح دمك ودم اصحابك وانحكم مؤبد، بعد فترة بوعدكم بمقطع فيديو راح يتخلد، رب تجي يسحب لك قلبك ففشلك تولد، طلع الصيت منشبح عادي اتعمد، ادعس ع ام اصحابك لحتى بناري تترمد، مثلك مثل هداك اللي حبلت قلبه سقط، طموح الشعب طموح شلكي ابن الكلب المنقط، انت فقير بالشعبية فرح ساير شحك، بعد فترة بتشوفوا مين عليكو رح يضحك، شد النبرة يا بنت اقرا حاجة تفلت فكك، بلشت مشاكلكم على الارض شايف التفكك، ترباية سريلانكية لو ببزق عليك بشقك، بعمرك ما سمعت رصاصة بس والله رصاصة حقك، عملوا لي مجاهدين وهربوا بهتك عرضوا عرضك، ثورة جيب عمره ما تظاهر وقعك واقف ضدك. وسوف.